اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا رحيم، فاعف عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتراويحنا وسائر أعمالنا. اللهم يا ربنا ويا خالقنا ويا سيدنا، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من الفائزين.